السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نشارك معكم هاد جوج الوصفات اللي كندير انا وليداتي ملي كيمرضوا بالكحة بالسعال. طبيعي صراحة وصفة طبيعية وفعالة بزاف. كنعاون بها مع الدواء، وبعض المرات كنعطيها لهم بوحديتها. عندي مجربة لا مع بنتي لا مع ولدي، كتعطي النتائج ديالها زوينة وسهلة وكتقوي حتى المناعه، وانا نيت كنستعملها معاهم، يعني كتنفع هي حتى بالنسبه للكبار. الوصفه الاولى هي ديال البصله. كتاخدي البصله متوسطه وكتقطعوها هكا طريفات صغار وديروها في العلبه ديال الزاج، تكون من احسن ديال الزاج ماشي ديال البلاستيك. صافي، وكتزيدوا عليها 2 معالق كبار ديال سنيده. الا كان عسل حر من الاحسن، ولكن انا تسالى ليا ما عنديش العسل الحر، كندير سنيده حتى هي كتعطي النتيجه فعاله بزاف. صافي، كتسدوا عليها وكتحتفظوا بها ليله كامله اولا نهار كله، يعني كديروها في الصباح وفي العشيه كتلقاوها كتطلق الماء ديالها حتى نشارك معكم كيفاش كترجع فاش كتطلق الماء ديالها. والوصفه الثانيه هي ديال اللفت. كتاخدي هذا اللفت هذا هذا المدور، كتخوي له الوسط ديالو وحتى هي كديري فيها 2 معالق ديال سنيده. صافي بحال هكا، وكتسدي عليها بهادي. طبعا غتزيدي ليها حتى السلوفان، وحتى هي كنحتفظوا بها ليله كامله اولا من الصباح حتى العشيه. كتلقى هاد الماء هذا السنيده كلها دابت وكتطلق الماء ديال اللي في اللف. هادو هما الوصفتين ديالنا بجوج ملي خليتهم المده ديال الليله كلها. هانتوما كما كتشوفوا ديك البصله كلها كتخرج الماء ديالها. اللفت حتى هو تا هو كله كيخرج الماء ديالو، كيجي بحال السيرو، ما كيجيش قاصح على الدراري، كيجيو بنين باش كيبغيو ياخذوه. هاد الوصفتين عندي انا مجربين، كنخدم حتى انا بالنسبه فاش كنت حامله وفاش كنت كنرضع. يعني ما كتقديش تاخدي لونتيبيوتيك وادويه ما كيبغيو يعطيوك والو من غير دوليبران. كنت كنتبع غير هاد الماء د البصله واللفت، هو اللي كان كيخفف عليا الكحه يعني، والزكام حتى هو تروح حتى هو. ها هي، وهذه ديال اللفت، هذه ديال اللفت كاينه الطريقه ديالها الاخرى حتى هي. الا بغيتو في بلاصه ما ديروا ليها هكا كتحكوها في الحكاكه رقيقه وكديروها في الصفايه ولا في زيت حياتي، كتخرجوا من هذاك الماء كله، وداك الماء هو اللي كديروا ليه سنيده اولا العسل. صافي، وكتخليوه حتى كيرتاح حتى كيذوب، وكتعطيكم نفس النتيجه وكتعطيكم كميه اكثر من هكا. تلفت العادي كيصلح في هذه الوصفه هذه. كنتمنى تكون